So مثل ما انتم شايفين اليوم رح يكون على الارض. رح نعمل كمان تمارين stretching. حطوا رجل ورا هيك بهذا الشكل ورجل قدام، شد الظهر لفوق. رح ناخذ نفس، رح نروح على جنب، رح نريح عن جديد. رح نحاول نمدد الجسم، ما تنزلوا بالايد لتحت، مددوا بالايد على فوق. okay هلا هون رح ضل هون. شو رح اعمل بقى؟ شيء هون رح لف برمي كاملة وراح اجي لهون. okay حنبدل ثاني جهة عن جديد. اطووا هيدي، لفوا هيدي على ورا، الجسم جالس، الحوض مشدود. عن جديد باخذ نفس، طلع على فوق، stretch. 1 على فوق، 2 على وحدة، على فوق، مدد لفوق مش لتحت، لفوق. okay up not down. okay اخر مرة باخذ نفس على فوق، شد بالاصابع لبعيد، بعدين شوي تحت، حاول اعمل برمي كامل. okay هلا بنحط رجلين او بهذا الشكل حد بعض او وحدة فوق الثانية، مربع الحوض. بدي اشد الظهر، حط ايدك من الاصابع، شد الظهر على فوق، الاكتاف رخون تحت بعيد عن الرقبة. عن جديد فشوا، افتحوا من الرقبة، الاكتاف بعيد على ورا. بعد مرة بنمدد، برخي الاكتاف والرقبة. okay بنرخي. okay هلا بدنا نشد هون، نضغط هون، نحاول نلف هون twist، الجسم جالس قد ما في يلف. اطلع على تاني كتف. عن جديد تاني ميل، قد ما في بلف من فوق، من ال thoracic، من الظهر اللي فوق، ظهري على طول مشدود. اخر مرة okay برافو. هلا رح مد رجل لقدام، ربع الحوض، خليه مربع، ناخذ نفس، رح مدد، رح اطلع لفوق. اذا ما في اوصل لبعيد مش مشكلة، بحاول اوصل من الصدر. شايفين مد لقدام، برجع اطلع. بعد مرة رح ضل هون شوي، اذا ما وصلت هون في ضلني هون. You can stay here if you cannot reach further. okay جلسوا الظهر قد ما فيكم. right بس هيك. مددوا الرجل الثاني، خلوها flex، شدوها لورا، حاولوا تربعوا الحوض، ظهر مشدود. عن جديد افتحوا ايدكم من على جنب، شدوا جسمكم على فوق، حاولوا تمددوا reach من الصدر لبعيد، ما بنطوي الركبة. Don't bend your knee. طلعوا النفس هون. بعد مرة. okay هلا هون فينا نمسك هون، اذا فينا نوصل ابعد فينا نوصل، اهم شيء الضغط او نضل هون or stay here. okay هلا عندكم ليوني فيكم تمددوا. okay هلا رجلتين straight flex، خذوا نفس، مدوا لقدام، رجعوا لفوق، لقدام، رجعوا لفوق. اخر مرة لقدام. okay هلا هون حاولوا توصلوا من الصدر. okay مش من ظهركم، no من الصدر. يا من ناخذ ايدنا من هون بننزل لتحت بنثبت، اذا ما بنوصل هون ما تزعلوا، حطوا ايدكم هون واعملوا stretch هون. okay الكعب على الكعب، خلوه بعيد شوي، شدوا الظهر، خذوا نفس. okay نحاول نمدد لقدام، نرجع نشد الظهر لفوق، نرجع نمد لقدام، نشد الظهر لفوق، نمدد لقدام ونطلع. okay هلا حاولوا ترجعوا شوي، حركوا الركبة على تحت اذا بتتحرك، خلوا الظهر جالس وشدوا هون على تحت، اذا فيكم تهدون تحت شوي. okay هلا حنلف على قدام. شو رح نعمل؟ من هون رح نطلع plank. okay، من هون رح احاول ارجع على ورا، اعمل stretch. okay، رح ارفع رجل وحدة، رح اطويها جيبها لقدام. okay، خلينا هون ناخذ نفس، حاول اتوازن، ثبت هون، طلع لفوق 1 2 3 4 5، بنزل عن جديد. رح انزل على الارض، يكون خطوا الركب او افتحوا الظهر، رح الكتاف ورقبة لبعيد، كوبرا، برجع بنزل، بدفش لفوق، stretch لورا. هلا حاول ارفع رجل الشمال لفوق قد ما بقدر، مش حتى لو ما قدرتوا تطلعوا عالي، it's fine if you cannot go higher. جيبوها لقدام، شدوا الظهر، وزنوا، خذوا نفس، lift 1 2 3 4 5، نرجع قدام عن جديد. يا بننزل على الركب go down on your knees or chaturanga, inhale cobra, downward facing dog. ونرجع هون لهيدي الوضعية عن جديد. هلا حرفع رجل لفوق قد ما بقدر. You can reach here, higher, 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 wherever you reach. Bend it forward. هلا هون حطينا هيدي هون ال side الثاني، لفوه على جنب واطلعوا على جنب. هون افتحوا الحوض على برا، الركبة، 2، رخوا كتافكم، 3 4 5، flip forward على قدام عن جديد. يا تحطوا الركب على الأرض or you go down. ترجعوا بترفعوا كوبرا، نفش على ورا على مهنا. رجل شمال عن جديد. You can reach here, here، وين ما بتوصلوا أو بترفعوا أبعد شي فيكم عن جديد. جيبوه على قدام، لفوا الرجل على جنب، افتحوا warrior 2، رخوا الكتاف تحت، افتحوا بالحوض، وسعوه 1 2 3 4 5، flip على قدام، ننزل على الركب or straight down، ناخذ نفس كوبرا، نرجع switch downward. okay، هلا هون رح نزل ركبي، جيب رجل وحدة على الأرض. okay، جيبوها هون، افتحوا الحوض، خلوها حد ايدكم. okay، حاولوا تمددوا. هلا رح نحاول نلف rotation من الكتف. okay، حاول اطلع، خليني هون، حاول نلف وانا رجلي بالهوا. اذا ما قدرتوا ارجعوا لاول وحده. okay، هلا نزلوها لركبي، حاولوا تنزلوا الكوع على الارض، قدام ورا لين الحوض. okay، برجع بنطلع لطلع هون، خلوها هيدي رح تطوها لقدام. okay، بترجعوا الثانية على ورا، رح تاخذوا نفس، exhale، فيكم تمدوا ايديكم لقدام. okay، عن جديد نرفع، ننزل لتحت، push up، upward facing dog أو فينا كوبرا and down، downward facing dog again. تاني رجل حد الايد، ثبتوا ركبة بالارض. okay، هلا هون لفوق الحوض رح تعملوا، رح تحاولوا تفتحوا من الكتف. okay، حاولوا تفتحوا، تطلعوا برجل لفوق، ترجعوا تفتحوا. okay، نزلوا ركبة، حاولوا تنزلوا الكوع لتحت، ترخوا الحوض. okay، نرجع نطلع، جيبوا ركبة جوا شوي شوي، فيكم تضلكم هون او على ورا، شدوا الظهر تاعو على قدام. okay، نرجع اخر شي push up، ناخذ نفس، exhale downward facing dog، ونمشي على ورا. اخر تمرين نكون قاعدين squat اذا قدرنا، اذا ما قدرنا هيك بنكون خلصنا لليوم.